السلام عليكم شيرات، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيتكم ب tag جديد. واحد سكتي عليا خليني نهضر. السلام عليكم الشيرات، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيتكم ب tag، كيما راكم تشوفوني نهضر بالدارجة كيما نهضر في داري، كيما نهضر normal quoi، مانيش نهضر لكم اليوم بالفرنسي. كنتو بزاف اللي demandيتو لي طلبتو مني Algerian tag، و c'est vrai قعدت نشوف في الانترنت ما لقيتش بزاف les filles اللي دايرين هاد ال tag. بالك يا ربي لقيت وحده و même tag تاعها تهضر فيه بالفرنسي. donc اليوم قلت ان شاء الله نديرها لكم بالدارجة. على بالي هضرتي خفيفة بزاف، غادي ن essayer نتقل شوية، ما يليقش نخف بزاف في هضرتي باش تفهموني كاع ان شاء الله. عندي surprise، الشعطوطه تاعي راها هنا، قرقجتني ما خلتني ندير والو. قلت لها براسك ما تجي معايا اليوم تفيلمي معايا، ما كاش صاي خليني باغي نفيلمي فيديو اليوم parce que ça fait longtemps ما فيلميتش. Voilà، غادي نبدا ب les questions. لقيت quelques questions عجبوني، quelques questions ما عجبونيش، donc درت شوية هاك شوية هاك ووجدت les questions تاعي وغادي نبدو دروك بلا ما نطول عليكم بزاف. Alors ال question الاولى، شنو الغنية الجزائرية اللي تعجبك بزاف؟ نسمعها لكم parce que كون ما تسمعوهاش انا ما نجمش، راني ما عنديش la voix تاع الغناء الله غالب. Donc غادي ن essayer نسمعها لكم. ما نوحش الحبابة جفكاري وفرقهم طلع عليا كي نفكرهم تشعل ناري وين راكم يا والديا. Bon ما غاديش ندير لكم كاع الغنية parce que غادي نبكي كون نسمعها كاع، sûr غادي نشدني فيه direct. المهم نفوتو la deuxième question. Alors شكون هو l'artiste chanteur اللي عجبك بزاف بغض النظر عن المواقف تاعه ولا الشخصية تاعه؟ نبغي شاب خالد، يعجبني غناه. Voilà ماشي نبغيه هو كشخص ولكن يعجبني غناه. عنده une voix الله غالب، on peut pas nier، on peut pas dire بلي ما عندهاش une très belle voix. عنده une voix magnifique، c'est le king du raï. وانا من الغرب ونسمع الراي، هذه هي. ما حنا عندنا في الغرب ما تنجمش دير عرس بلا راي. السؤال الثالث، شخصية جزائرية تعجبك؟ كاين بزاف شخصيات جزائرية، كاين بزاف اللي شخصيتهم تعجبني. مثلا كاين خديجة بن قنه، présentatrice journaliste في الجزيرة، وكاين تاني امل بوشوشه autant qu'actrice تعجبني بزاف. Le style تاعها، c'est une femme elle est vraiment classe، تعجبني بزاف. Même la beauté تاعها، elle est brune، elle est belle، تعجبني زرقاء ومسريره كيما نقولوا حنايا. الماكلة اللي تعجبك؟ الماكلة اللي تعجبني الرقاق، نموت على الرقاق. وين ما نروح للبلاد ما نقولها غير ديري الرقاق، ما نحوش كاع نفهم، عارفتني déjà. ولا كنت تجي عندي ما ولا نروح انا للبلاد ولا دائما نجيب معايا وندير في congélateur، نموت على الرقاق. Est-ce que تعرفي طيبيها؟ Malheureusement ما نعرفش نطيبها. اش كي تشوفي فيا نتيا من الصباح؟ اش كاين؟ ما نعرفش نطيبها malheureusement. Bon نعرف ندير المرقام بالحمص الدجاج et tout، بصح ما نعرفش الرقاق بالذات، ما نعرفش كي نديرها. سيت خطره mais الله غالب j'ai شكلتها ما عرفتش كاع نديرها. نزيد la question، est-ce que شو طيبي في ال week-end؟ في ال week-end طيب الطعام، هذه باينة، حنا عندنا كاع نطيبوا الطعام، الكسكس. كيما كاش الطعام ال week-end حنا bon حنا ال week-end c'est samedi dimanche، بصح malgré ça راني عاد شاده في العادة تاع البلاد نديره بالجمعة. واش كي تشوفي فيا مخلوعه في ماما تهضر وحدها ياك كي تقولي ماما مهبوله؟ بنتي راه غتشوف فيا صح. شنو هو الكاطو اللي عجبك؟ مانيش كاطو بزاف، مبغيش بزاف les gâteaux، بصح زعما حاجة اللي نتقهوى بها هكا ولا نشرب بها لاتاي. Bon انا ما نشربش القهوة، ما نشربش لاتاي، c'est rare نشرب لاتاي. بصح كي نبغي نشرب des fois في العشية هكا ال week-end ولا مع راجلي. نبغي نبسس كي انا كي هو، نموت على نبسس ونديره دائما. شنو هو الكاطو اللي تعرفي ديريه؟ Bon ال gâteau، انا وال gâteau ça fait deux، خاطيني كاع الكاطو، ما زعما نعرف ندير هكا des biscuits حاجة خفيفة وكاع، بصح هذوك les gâteaux كيما تاع les Algérois هكا وزوقي ومش عارف ما نجمش، قلبي يضرني نعيا، ما عنديش هذيك la patience الغالب. المدينة اللي تبغيها، هذه باينة زعما راكم تسقسوا فيا هذه question، باينة بلي نبغي سعيدة، انا سعيديه بنت سعيدة ونبغي سعيدة، c'est tout à fait normal، كاع اللي فيها بالزين بالشين partout كاين الحاجة المليحه وحاجه اللي ماشي مليحة، بصح سعيدة pour moi c'est ma ville natale، زدت فيها وكبرت فيها وفاميلتي وحبابي كاع تماك، هذه هي نبغيها بزاف. وين هي مدينة تبغي تروحي لها؟ المدينة اللي نبغي نروح لها، نبغي نروح ça dépend، نبغي الا كان في الجزائر نبغي نروح لوهران parce que قريبه، و parce que واحد كيبغي يدير shopping ولا يبغي يشوف بلايص جدد، يريح في des بلايص جدد ولا مليحة، بصح je préfère l'étranger، ما نكذبش عليكم، زعما كي نبغي ن visiter مدن واحدة اخرى نبغي اسطنبول، نبغي هذه هي. تعرفي تزغرتي شوية ماشي بزاف، بصح راني خايفة كون زغرت لكم دروك نخليها تقعد تبكي، تما غير c'est pas la peine، نخلوها خطره واحدة اخرى. صح. شات لبسي في العراس؟ La question. احنا عراسنا ماشي مش عارف كيما عراسكم ولا لا، بصح حنايا عندنا نبدلو بزاف. Donc وحده كي تكون عروسه جديدة ولا تكون معروضة لعرس تاع la famille، حنا ندو معنا كاع une valise فيها شحال من tenue، شحال من تبديله، وكل تبديله بصباطها وب les accessoires ونبدلو زعما. Surtout حنا عندنا في الغرب العراس نديروهم في الليل، la soirée في الليل حتى للصباح. تما نبدلو شحال من خطره قشنا، كيما تبدل العروسة نبدلو تاني حنايا normal زعما. بصح زعما avant قبل ما نتزوج كنت نلبس les robes de soirée، les trucs courts وهاد الصوالح كيما هكا، بصح من بعد ملي تزوجت وليت نبغي نلبس traditionnel، حاجة همه تاع قيمة على حسب. Ça m'arrive تاني نلبس des ensembles classe ولا تاع soirée bien sûr، ولا robe soirée، ça dépend est-ce que نخلي الحجاب ولا نقلعه، est-ce que mixte ولا فيه غير les femmes، كل خطره وكيفاش. مثل شعبي تمشي بيه، مثل شعبي تمشي بيه. دائما نقولها بزاف، دير قاري وعطيني الفاهم، قرايه و niveau تاع les études ماشي كلشي، ولا واحد يكون فاهم يكون intelligent، هذه هي. مثل شعبي ما يعجبكش؟ كاين واحد المثل ما يعجبنيش، اللي يتمنى خير من اللي يستنى، واللي يستنى خير من اللي قاطع الياس ولا حاجة كيما هاك، ما يعجبنيش كاع، ما يعجبنيش هذا المثل الشعبي. علاش؟ Je sais pas، مانيش من le genre اللي يحلم بزاف ونتمنى بزاف وكاع، الواحد يليق يخدم باش يوصل للحاجة اللي راه باغيها. حاجة ما كايناش في البلاد تتمني تكون كاينه، كاين بزاف صوالح ما كاينش في البلاد ونتمنى يكونوا كاينين. الاولى c'est l'éducation، يليق شوية مش bon، مانيش نقول ما كايناش كاع، كاين شوية بصح خاص يزيدوا بزاف. L'éducation، le respect، la sécurité في البلاد. نتمنى ان شاء الله يجي نهار وين هاد الصوالح يزيدوا، وكاين des valeurs j'ai l'impression قراب ينسوهم في البلاد. ان شاء الله j'espère هاد الصوالح يكونوا كاينين من للقدام. شتمثل بلادك بالنسبة ليك؟ بلادي شتمثل لي ما نجمش نوصف لكم، parce que غادي تقولوا علاش كي عايشه في l'étranger ولا هاد الصوالح مكتوب، ما نجمش ندخل في هاد les détails. بصح كي نروح للبلاد في الطيارة هكا، نشوف الطيارة تهبط هكا تهود في المطار، بغيت تحط في المطار، مش عارف نشم ريحه spéciale الله غالب. واه هي تاني راهي جاوبت في بلاصتي، ما نجمش نفهمكم شنو هضري انتي وخليني انا. لا هضري غير انتي، هضري غير انتي الشعطوطه. المهم بلادي هي كل شيء، زدت فيها وكبرت فيها واهلي فيها وكاع الناس اللي نبغيهم فيها. اي هذيك هي، ما on peut pas oublier ses racines. ما قدش ننسى اصلي وما قدش ننسى من جاية انا. La question تانية، شكون طاقيهم؟ شكون طاقيهم؟ نطاقي كاع les youtubeuses algériennes اللي نعرفهم واللي ما نعرفهمش. ما نجمش je vais pas citer de noms باش ما ننساش la plupart، باش يديروا هاد le tag. الا بغيتو ديروا هاد le tag، les questions تلقوهم في ال blog تاعي. نسلم عليكم بزاف بزاف. ان شاء الله ربي يخليكم ليا ويحفظكم ليا، وان شاء الله نتلاقوا في فيديو جديدة. سلامه.